النهاردة بقى هنعمل بسكوت العيد بالنشادر والماكينة بمقادير مظبوطة بالجرام والكوباية، والرسمة هتكون ثابتة، والبسكوتة مقرمشة وخفيفة ومش مكتومة، وطعمه ينافس الجاهز وأحلى. وهنعرف التسوية المظبوطة عشان يطلع باللون الذهبي اللي انتوا شايفينه ده، وهنحل أي مشكلة هتقابلك من الألف للياء. المهم كملي الفيديو للآخر لأن كل خطوة فيه معلومة وتكاية في قلب العجينة لازم تعرفيها. ما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناة، نسمي الله ونصلي على الرسول. أول مكون معايا وهو الدقيق، معايا كيلو من الدقيق بما يعادل 8 كوبايات. دقيق مخصص للحلويات أو شارية سايب من عند العطار، بس يكون دقيق أبيض متعدد الأغراض استخراج 72. ولازم تنخلي الدقيق مرة أو مرتين على الأقل، لأن بيكون عامل أساسي إن البسكوتة بتكون هشة معانا وخفيفة. أنا هشيل منه 3 معالق كبيرة، وعلى حسب العجينة ما تتلم معانا ممكن أزودهم أو أستغنى عنهم. هزود كيس من البيكنج باودر 14 جرام، ولو الكيس 16 جرام يبقى هشيل منه شوية، ورشة ملح صغيرة بما يعادل ربع معلقة صغيرة. نخلط الدقيق بالبيكنج باودر والملح ونركنه على جنب. تاني مكون معانا وهو السمنة، أي نوع سمنة تفضليه. معايا 320 جرام من السمنة بما يعادل كوباية ونص. السمنة لازم تكون ساقعة، ما تكونش بحرارة الغرفة. خرجيها من التلاجة وسيبيها تهدى شوية. أنا بضغط عليها بصبعي عشان تشوفوها إنها لسه جامدة، يدوب سبتها بس هدت من السقعية. تالت مكون معانا هو السكر البودر. أنا هحتاج 280 جرام بما يعادل كوبايتين إلا ربع، ولو بالمعلقة 12 معلقة كبيرة، يعني ربع كيلو زائد معلقة كبيرة، كده بيدينا 280 جرام. رابع مكون معايا وهو البيض. معايا 4 بيضات بحجم كبير، ولو البيض حجمه صغير يبقى هستخدم 5 بيضات، ولازم يكون بدرجة حرارة الغرفة، ما يكونش خارج من التلاجة. ولو في التلاجة خرجيه قبليها بساعة، لأن لو زودتيه على السمنة هتتجمد معانا. ومعايا 4 أكياس من الفانيليا بما يعادل 8 جرام، ولو متوفر عندك فانيليا سايلة هتكون أفضل لأن ريحتها بتكون قوية. آخر مكونين معايا تلت كوباية من اللبن اللي هو الحليب بما يعادل 80 جرام، يعني ربع الكوباية وزيادة معلقتين كبار. ولو حابة تستخدمي بدل اللبن عصير برتقان فريش أو مية براحتك، مفيش أي مشكلة، البسكوت هيطلع معاكي زي العسل. المكون المهم جدا اللي لازم تخلي بالك منه وهو النشادر، لأن لو زاد معاكي البسكوت هيفرش والرسمة هتختفي، وكمان ريحته هتكون مش مستحبة. كيلو الدقيق بياخد 10 جرام من النشادر، لا تقللي عن كده ولا تزودي عن كده. يعني لما تشتريه من عند العطار قوليله عاوزة 10 جرام من النشادر بس، لا يزود جرام ولا ينقص جرام. ولو بالمعلقة زي ما انتوا شايفين كده، معلقة كبيرة مليانة. حبيت ان انا اوريكم المقدار بالمعلقة، والمعلقة اللي انا استخدمتها اللي هي معلقة الاكل اللي بناكل بيها، لكن لو بمعلقة الشاي اللي بنقلب بيها الشاي يبقى معلقتين صغيرين ممسوحين، بس هيكون الميزان افضل، او تقولي للعطار عايزة 10 جرام. نكسر السمنة الاول وبعد كده نحطها في حلة العجان عشان تسهل عليا ضربها. نزود السكر البودر، ولازم تنخليه كويس جدا لأن بيكون فيه حبيبات وتكتلات. لو ما نخلتهوش الحبيبات دي هتنيها في السمنة متكتلة، يعني مش هيدوب معانا. شغلت العجان وبضرب في السمنة والسكر لحد ما تهيش معانا ويكون لونها أبيض زي القشطة، ومن وقت للتاني لازم تنزلي الجوانب عشان السمنة والسكر يهيشوا أكتر. نجاح البسكوت إن يكون هش وخفيف ومش مكتوم هو ضرب السمنة والسكر. لو حابة البسكوت بطعم البرتقال ممكن تزودي كيس فروتي اللي هو بطعم البرتقال 24 جرام أو 25 جرام. السمنة هاشت معانا وبسم الله ما شاء الله، كريمية وناعمة ولونها أبيض زي القشطة. في الوقت ده هبتدي أزود كمية البيض اللي معايا، وهزوده بيضة بيضة، وأول بيضة ما تختفي معانا هبتدي أزود البيضة التانية، وبنزل الفانيليا مع نزول البيض لحد ما أخلص كل الكمية اللي معايا. وما تقلقيش من ريحة البيض، مش هيكون ليه أي أثر. ومن وقت للتاني تنزلي الجوانب عشان كل المكونات تتجانس مع بعضها، لأنها بتكون في جوانب العجان.
الخليط جاهز معانا والبيض ما بقاش ليه أي أثر. في المرحلة دي هبتدي أزود كمية الدقيق اللي معايا، وهبتدي أخلطه كويس جدا لحد ما يكونش ليه أي أثر. لازم الدقيق يختلط كويس جدا بكل المكونات، وزي ما انتوا شايفين بسم الله ما شاء الله العجينة طرية معايا وزي الفل. بس المرحلة دي لسه هنشوف العجينة هتحتاج معانا دقيق ولا لسه. في الوقت ده نجيب النشادر وندوبه في اللبن، وخلي بالك ممكن يفور معاكي، وتزوديه على العجينة وبعد كده تديها ضربتين. عجينة البسكوت ما بتتضربش كتير أو تتعجن كتير لأنها هتشد معاكي عرق، يا دوب تتلم بس. أكيد شايفين العجينة طرية جدا وفي نفس الوقت بتلزق في الإيد. هنجيب التلات معالق دي اللي احنا شايلينهم على جنب، وهزود معلقتين، يعني تزوديهم بالتدريج وتشوفي العجينة هتحتاج المعلقة الباقية ولا لأ. اوعي تزودي التلات معالق كلهم، لا ممكن العجينة تنشف معاكي. كده العجينة طرية معايا وبسم الله ما شاء الله، هي أخدت معلقتين واتبقى معايا معلقة. أنا عارفة إن أنتوا عايزين تسألوا وتقولوا يا بسبوسة، طب العجينة لو نشفت معانا إيه الحل؟ لو نشفت معاكي يا قلبي زودي حوالي معلقتين لبن لحد العجينة ما تطرى معاكي. طب العجينة يا بسبوسة طرت معانا، هتزودي دقيق يا قلبي بالتدريج لحد العجينة ما تتظبط معاكي. نغطي العجينة بكيسة عشان وشها ما ينشفش معانا. وده شكل الموس اللي هستخدمه في نقش البسكوت اللي بتكون سنونه ضيقة. في نقشات تانية كتير بس أنا بصراحة بفضل النقشة دي. والصاج اللي هساوي فيه البسكوت ما بيدهنش أي مادة دهنية. نحضر ماكينة البسكوت وممكن تثبتيها على الترابيزة أو على الرخامة. هحط فيها جزء من العجينة وهنشوف شكل البسكوت وهو خارج من المكنة وبسم الله ما شاء الله. بصي يا قلبي هقولك على اختبار حلو قوي للعجينة عشان تعرفي إنها مظبوطة معاكي ولا لأ. لما تيجي تشكلي البسكوت في المكنة وطلعت معاكي النقشة ظاهرة زي ما انتوا شايفينها كده، والعجينة ما بتتقطعش، يبقى كده عجينتك مظبوطة 100%. لكن لو انت بتشكلي البسكوت وطلع معاكي بيتقطع معاكي يعني بينزل حتت كده، تبقى العجينة محتاجة معاكي شوية لبن. بالنسبة لطول البسكوتة زي ما انت حابة الطول اللي انت حباه. انا بخرجها على 4 صوابع، او لو طلعت معاكي طويلة مفيش مشكلة، بجيب السكينة وبظبط طول البسكوتة عشان يكون البسكوت كله بحجم واحد. بسم الله ما شاء الله شكل البسكوت وهو خارج من المكنة، النقشة ظاهرة جدا وثابتة والعجينة زي الملبن. نيجي لطريقة التسوية المظبوطة للبسكوت. أول حاجة بتعمليها بتحط الشبكة في نص الفرن وبتولعي الفرن وبتسخنيه كويس جدا، وبعدين بظبطه على درجة حرارة 160. ولو الشواية بتولع مع الفرن يبقى الشواية والفرن على أهدى درجة حرارة. طب ما عنديش الشواية يا بسبوسة، مفيش أي مشكلة، ولعي الفرن على درجة حرارة 160، وأول ما ياخد لون من تحت طفي البوتاجاز وولعي الشواية وش البسكوت ياخد لون. البسكوت حساس وخلي بالك من طريقة التسوية. أي بسكوتات بنعملها بتحتاج درجة حرارة 160، يعني نار هادية جدا، ومدة التسوية بتزيد أو بتقل على حسب نوعية فرنك. هو أخد معايا 25 دقيقة. أول صاج خرجته من الفرن بسم الله ما شاء الله واخد اللون الذهبي من فوق ومن تحت. والصاج أول ما يخرج من الفرن لازم تحرك البسكوت. وشايفين البسكوتة بسم الله ما شاء الله النقشة زي ما دخلت زي ما خرجت، لا فرشت معانا ولا اختفت ولا أي حاجة. والبسكوتة خفيفة وهشة ومش مكتومة. بسم الله ما شاء الله مقادير مظبوطة جدا، أحلى وأطعم بسكوت بجد هتعمليه. بالنسبة بقى إنك تحفظي البسكوت إزاي، عارفين صفيحة السمنة الكبيرة اللي بتكون فاضية ممكن تحفظيها فيها. طب يا بسبوسة أنا ما عنديش الصفايح دي، عارفين العلب البلاستيك؟ هتغلفيها بكيسة وتحطي البسكوت وتغلفيه كويس جدا عشان ما يطراش معاكي. هو إن شاء الله مش هيطرى معاكي، بس لو انت عاملة كمية عشان طبعا ما يرطبش من الهواء. بجد بسكوت أحلى منه مفيش. مقادير مظبوطة وهنقولها مع بعض تاني بالجرام وبالكوباية. والكوباية اللي هو الكوب المعياري 250 ملي. وقلتلك على حل الكوباية تعملي ايه، هتاخدي كوباية وتروحي للعطار وتخليه يوزنها لك ويشوف لك معيارها ايه، ودي اللي هتستخدميها في جميع الوصفات اللي هنعملها مع بعض.
بس بالنسبة للحلويات يفضل إن يكون عندك ميزان، وهو موجود في السوق حوالي ب100 جنيه، هو كان رخيص بس غلا شوية، فما فيش أي مشكلة، بس هينفع معاك. لأن لو في وصفة باظت معاكي، انتوا عارفين إن الخامات غالية جدا في السوق، فحرام إن وصفة تبوظ معانا بسبب جرام أو 2 جرام. بسبوسة تستاهل تعليق منكم حلو كده، وتحطوا لايك للفيديو وتشيروه كمان مع حبايبكم واصحابكم، وتشتركوا في القناة لو لسه جداد على القناة، وما تنسوش تفعلوا جرس التنبيه عشان يوصل لكم إشعارات بالوصفات الجديدة. دمتم في حفظ الله ورعايته، كل سنة وانتم بألف خير.